السلام عليكم الإخوة والأخوات، مرحبا بكم معنا من جديد في قناة أجل استفدوا. قناتكم قناة المعلومة البناءة، دائما في إطار نشر المعلومة ومساعدة الآخرين. نسأل الله السلامة والعافية ومغفرة الذنوب إن شاء الله الرحمن الرحيم. اللهم ارفع عنا هذا البلاء وهذا الوباء. صراحة مع بداية رفع الحجر الصحي التدريجي، أه بدأت يعني ترجع الحياة إلى عادتها. وحتى القنصليات بدأت يعني تستأنف العمل ديالها تدريجيا. اليوم إن شاء الله كان واحد الخبر زوين من القنصلية الإسبانية اللي كاينة في الناظور. كنأكد على القنصلية الإسبانية اللي كاينة في الناظور. هي هذه، هانتوما ديال لو سيت اوفيسيال ديالها. هيا نديرو اون فرونسي ولا اون عرب باش كلشي فاهم. كونسيتا جينيرال ديسبانيا الناظور. اليوم جات بواحد يعني واحد الحاجة زوينة، أنهم فتحوا لي فيزا ناسيونو، يعني حلوهم. يعني من قبل ما كناش هضرنا على هذا الموضوع، وخصوصا الناس ديال التجمع العائلي أو فيزا عمل أو فيزا إيتود. احنا غادي ندخلوا لهم باش نشوفوا. هانتوما ها في اللي جاو به. هانتوما à partir du 15 juin 2020. Ouverture des agendas de rencontres pour les visas nationaux. ولله الحمد. وهذا الشيء بالدليل، وغادي نقول لكم يعني المفاجأة ديال هذا النهار انهم يعني الاصدقاء ديالنا ويعني ليكيب ديالنا الحمد لله يعني توفقات في اخذ مواعيد يعني في الناظور. نعاود ناكد في الناظور بالنسبة للتجمع العائلي. À partir du jour 15 juin 2020, ouverture des agendas de rencontres pour les visas nationaux. يعني بالنسبة للفيزا بزاف اللي كيسول شنو هي الفيزا ناسيونال. كاين الفرق بين الفيزا ناسيونال والفيزا شينغل. الفيزا شينغل هي فيزا سياحة اللي كتخول لك يعني الظفر بواحد الفيزا اللي تقدر تدخل بها يعني بزاف ديال الدول اللي كينتميو للفضاء شينغل. اما الفيزا ناسيونال هي فيزا اللي كتمشي بها غير اسبانيا فقط، او الا كانت درت فيزا لفرنسا كتمشي بها لفرنسا فقط. دابا بحال دابا حنا داخلين القنصليه الاسبانيه، يعني هذاك يعني انك تمشي لاسبانيا فقط، ما تخولكش تدخل يعني لدول اخرى. وهاد الفيزا ناسيونال يعني فيها بزاف ديال الانواع، منها فيزا عمل، فيها يعني لي زيتود، وفيها يعني الريغروبمون فاميليال، وفيها يعني العمال الموسميين، وفيها المهم اكسيتيرا. المهم اي حاجه كتديك لديك البلاد ديريكتومون، ما كتقدرش تمشي بها لبلاد اخرى. بالنسبه ce rendez-vous doit être demandé comme précédemment sur le site internet de l'entreprise et externalisation BLS international dont le lien est à gauche ci-dessus. بالنسبه كيف العاده ان لا بروسيدور باش كتاخذ المواعيد يعني عن طريق البي ال اس، يعني الشركه الملحقه اللي مخصصها يعني القنصليه الاسبانيه او الدوله الاسبانيه في المغرب، الا وهي شركه البي ال اس. Les personnes qui avaient déjà un rendez-vous pour la deuxième moitié de mars à Ville-et-Maille, qui sont toujours intéressés à déposer leur dossier, doivent comprendre qu'il n'y a pas d'urgence, qu'il n'y a pas eu de décaissement d'argent, en gardant à l'esprit que les frontières sont toujours fermées, qu'ils peuvent l'utiliser avant d'ouvrir et demander à nouveau le rendez-vous de la manière décrite ci-dessus. يعني بالنسبه للناس اللي كان ديجا عندهم رونديفو ديال التجمع العائلي، او ماشي ضروري التجمع العائلي، اي نوع من هذه الانواع ديال يعني اللي كينتمي للفيزا يعني الفيزا ناسيونال وطنيه، انهم كيعلمون بان الحدود يعني مازال مسدوده وان الامر ماشي مستعجل. يعني قالوا لهم تبعوا هذه لا بروسيدور اللي كاينه هنايا. لي بيرسون qui sont déjà en possession d'un visa national mais n'ont pas l'utilisé en raison de circonstances des frontières et de la pandémie devraient s'attendre à ce que le consultant reçoive des instructions précises du ministre sur la façon de procéder. يعني قال لهم تسناو، حقاش قال لهم تسناو تنشوفوا يعني مازال حتى هما ما عرفوش يعني كيفاش غادي يديروا يتعاملوا معكم، لان لحد الان الحدود مسدوده
وهما بداتهم، ها نتوما كتشوفوا القنصليه بداتها ما عارفاش كيفاش تتعامل مع هذا الوضع، لان ما عارفينش فوقاش غادي تحل الحدود، لان المغرب لحد الان دابا مازال سد الحدود، وهما ما عارفينش، ما باغينش يعطيوكم دي ديسيزيون، هما ما عارفينش الحدود فوقاش غادي تحل، وما عارفينش حالة الطوارئ إلى متى يعني غادي تمتد، واش غادي يعني واش غادي تزاد ولا ما غاديش تزاد. إذا حتى هما ما عارفينش بالضبط، ولكن كيقولوا لكم صبروا، يعني حتى هما غادي ياخذوا معلومات من عند الوزارة ديالهم، والوزارة بيان سور هي غتكون يعني مع حديث مع الوزارة ديالنا باش يوصلوا الحلول. راه هذا الشيء اللي قال سعد الدين العثماني رئيس الحكومة، انهم غادي توصلوا الحلول مع الدول الاخرى، وجينيرالمون ان شاء الله الرحمن الرحيم راه في شهر 7 راه هذا الشيء غادي يتحل جينيرالمون. بون mais, mais il faut attendre les ordres du ministre. Nous vous en tiendrons au courant. Le lien pour demander un rendez-vous de visa national, jamais Schengen est le suivant. Bon, هنا كيعاودوا يأكدوا عليها وكيقول لك jamais Schengen. Aucune ouverture des rendez-vous visa Schengen n'est prévue. يعني هذا الشيء اللي كنقول لكم دابا ما عنده حتى علاقة مع الفيزا شينغل سياحة. يعني باش كنقولوها ونعاودوها، هو هذا الشيء ما يعني حنا الاصدقاء ديالنا خداو دي رونديفو في الناظور، يعني ديال التجمع العائلي او عمل او يعني دي زيتود او عمال موسم او اكسيتيرا، يعني ما خداوش ديال الشينغل دابا باقي مسدود لحد الان. بالنسبه يعني كنعاود ناكدها لكم ان هذا الشيء هما يعني خداو هذه القرارات، ولكن ما خداوهاش ديفينيتيفمون، غادي تاخذوا مواعيد وتنتظروا، يعني تنتظروا يعني بلا ما يعني خداو حتى هما لي ديسيزيون، حقاش حتى هما باقي ما عارفينش. حنايا راه ديما كنعطيوكم الجديد وكنعطيوكم الاخبار الحصريه. بقاو معنا وبقاو على قناتكم اجيو استافدوا، يعني اللي تعم الفائده ويعني اللي تبارطاجا لانفورماسيون. بالنسبه هذا نداء الناس، خصوصا الناس اللي كانت وصاتني على اللي نشد لها المواعيد في مدينه الناظور. يمكن لكم الان تتصلوا بيا عبر القناه او عبر الانستغرام وترسلوا لي يعني المسائل ديالكم، او ادخلوا عندي الخاص باش نهضروا. الناس اللي بغات تاخذ مواعيد باش نحاولوا يعني نسرعوا لهم الدوسي، ناخذوا لهم مواعيد، يدخلوا عندي الخاص ويهضروا معايا. كاع الناس اللي كانت موصياني ولكن مواعيد الله يرحم الوالدين ديال التجمع العائلي او العمل او لي زيتود، يتصلوا بيا عبر الخاص باش يعني نقوموا معهم بالاجراءات ونعطوهم المعلومات الكافيه، ونعطوهم حتى الوثائق اللي خصهم يجمعوا باش يبريباريو لو دوسي، باش نديروا معهم يعني لا ان شاء الله الرحمن الرحيم، سواء نعطوهم يعني نعطوهم معلومات فيما تفيد التجمع العائلي يعني في المغرب او خارج المغرب للظفر بالقبول في اسبانيا، او يعني معلومات ووثائق اللي كتدعم الدوسي هنا في المغرب، يعني باش ان شاء الله الرحمن الرحيم يعني يتم الظفر بعد يعني القبول ديال التجمع العائلي. جينيرالمون الا بغيتو تبقاو معايا راه غادي ندخلوا لو سيت ديال بالاس نشوفوا لي رونديفو، لان ملي كندخلوا ها نتوما بقاو معايا غادي ندخل لو سيت ديال بالاس ولله الحمد. وانتم كتشوفوا معنا يعني فجأة يعني دخلت بالدليل كنتلاقى مواعيد مفتوحة. انتم كما كتشوفوا معنا هذه درت انا، ولكن انا دخلت بالنسبة درت لي زيتود بارازار هكا، وانتم كيف ما تشوفوا معنا هو مواعيد مفتوحة. يعني ها انتم عاطين في 18 و25 و2 و9 نوطوا عليهم باش تشوفوا بالدليل، يعني باش يعني كاين بعض الناس اللي كتشكك كتقول لك لا ما حلوش ولا. ها هو حنا راه اجيو نستافدوا ديما المعلومه الصادقه والمعلومه الصحيحه وبالدليل. اذا من هنا كنادي الناس، اي واحد كان بغى يراسلني على قبل التجمع العائلي في اي مدينه، التجمع العائلي ديال القرايه العمل المهم فيزا ناسيونال، يتصل بيا عبر الخاص في الانستغرام ولا في نيميرو التليفون راه عندكم، ولا عبر القناه باش ان شاء الله نبداو معاهم الاجراءات. انتم يعني باش تشوفوا بالدليل ان هذا الشيء راه صحيح. ستودنتس انتم راه كتديروا هنا المسائل ديالكم. اذا ولله الحمد يعني صراحة يعني شيء مفرح. ملي شفت المواعيد بالخضر يلا رجعت فينا الروح
ديال العمل وديال يعني الاشتياق، يعني صراحة بعد يعني بعد فترة طويلة يعني باش تسدوا علينا، يعني الحياة تعود إلى عادتها، والناس غادي تلتحق بالأزواج ديالهم، يعني صراحة يعني الطلاب سوف يلتحقون بالمدارس ديالهم. يعني كاين بزاف ديال المشاكل. نتمنى يلقاو حل العالقين اللي كاينين في اوروبا، ويشوفوا من حالهم، راه وصلوا للتشرد. اذا من هنا كنشكركم بزاف على المتابعه. ما تنساوناش بالدعم ديالكم، بارطاج، اشتركوا معنا في القناه. كان معكم اجي واستافدوا، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.